سلامة سلامة، مرحبا بكم كشخير الكل في تونس وخارج تونس، عشاق الكرة اللي يتبعوا فيها والناس الكل، مرحبا بكم وصحة شريبتكم. بما اني انا تو نعمل فيه بعد شقان فطر، يعني قبيلي ما حبيش نعمل فيديو، قلت خلي الامور تركح شوية مع واحد شوية هكا ماهوش قد بعضه، وزيد صيام ورمضان وبرشا حاجات. bon، نرجعوا فيديو جديدة. اليوم الترجي الرياضي التونسي ينهزم امام اولمبي الباجي في اطار الجولة الثالثة من البلاي اوف اللي هي انتهى المباراة وفات 2-0 لصالح اولمبي الباجي. مانيش باش نحكي برشا، نعطي اختصار هكا كش يقولوا، يعني حاجات مهمين. اليوم تو اللي حصل ça y est، الهزيمة حصلت ça y est. ماتش اتحاد مونستيري كيف كيف، بالنسبة لي انا هزيمة، تعادل صحيح تعادل، لكن بالنسبة لي انا هزيمة. ماتش الكاس هذيك حاجة أخرى، ماتش كاس يا تربح يا تخسر. الحمد لله ربحنا وترشحنا، لكن كنا نجمو يكون ماتش اخر، يعني كان ما يكونش الملعب التونسي في ناقصين واربع جواره ولا قداش. Donc احنا زادا دخلنا في كيش يقولوها، دخلنا في نسق، ونسق déjà حكيت عليه، نسق قوي برشا ونسق وضغط مباريات ورمضان و ça y est. تو باش نقعدوا نحكيو كل مرة كان خسرنا نفسروا، نقعدوا نفسروا هزيمة ورمضان ودرا شنو، وكان ربحنا نوليو احنا ما كيفناش حتى حد. donc هذه موضوع فاشل وما غير ما نقعدوا نحكيو فيه، وموضوع الفاشل هذا ما نحبش نسمعه انا. مش خاطرش ربحنا نهار الاربعاء كورنا خير واحنا خير واحنا قويين، ومش خاطرش اليوم خسرنا ولا كنا عملنا تعادل باش نوليو non، مش هذيك. صحيح هو ماتشوات ما يتلعبوش في القايله وفي رمضان، donc اما لكن علينا وعليكم. اولمبي الباجي يعرف كيش يلعب ماتشو ويعرف كيش يربح ماتشو، ربح ماتشو وخذا 3 نقاط، واحنا ما عرفناش كيفاش بعدة اسباب. اولا السبب الاول هو المدرب، حكيت فيه المدرب 100,000 مرة وحكيت فيه، وانا كنت ضد قدومه، وانا واحد من المكشخين من المحبين، اعطيت راي كما ايها الناس، كايوا الناس، الناس كل تعطي راي والناس كل تنقد، وقلت انا السيد هذا راهو مش باش يعمل حتى شيء، وهكا جيتوا الكلام وعرفتوا اللي هو مش باش يعمل حتى شيء ومازال باش يضر الجمعية برشا. الانتدابات اللي جاوا في الصيف ثمانية جوارات منهم ما رينا منهم حتى شيء، وشكون اللي جابهم؟ هو اللي جابهم. الإدارة عطاته الضوء الأخضر باش هو يساهم في نسبة كبيرة باش يجيب اللاعبين وقدوم اللاعبين هذوما، ما رينا منهم حتى joueur قدم الإضافة. بالنسبة لي أنا لا تقول لي لا مهدي مرياح لا فلان لا فلان لا فلان، جوارات هذوما جاو presque شطرهم لعبوا شطرهم ما لعبوش، لكن اللي لعبوا ما قدموا حتى شيء، ما عملوا حتى شيء. بالنسبة للجوارات القدم اللي لعبوا عندهم 3 سنين وعامين و4 سنين اللي مازالوا يلعبوا تو، كيما الهوني، كيما بن حميده، كيما برشا جوارات اخرين، مستواه مرة يطلع مرة يهبط، مرة يطلع مرة يطيح. الهوني كيف كيف، قداش نقعدوا نلعبوا عليه برشا الهوني؟ الهوني ما هو الا joueur يجم يقدم لك ماتش باهي، يجم يقدم لك ماتش باهي، ما باش نقعدوا معاملين عليه، ماهوش حل. الوسط الميدان مش حاب يتصلح، غياب الشعلالي اثر بنسبة كبيرة برشا بالنسبة لي انا. بالرمضان مرة اللوطه مرة الفوق، كوليبالي كيف كيف، بوغرين مرة يلعب مرة ما يلعبش، ما فهمش شنية الاطار الفني، شنية فما حكاية ماهيش قاعدة توصل بينه وبين الاطار الفني، ما همش متفاهمين، ممكن مش مقتنع به باش يهبطوا 90 دقيقه. برشا جوارات، برشا لخبطه، فما جوارات ماهوش مستوى الترجي باش نكونوا متفاهمين. بالنسبة للشبان ياخذوا ويعطيوا، فما جوارات ماشيين ça va، فما جوارات مازالت ما تأقلمتش، pourtant هما ولاد الترجي. بالنسبة للاطار الفني متكون من حمدي قصراوي، ايمن لطيفي، انيس بوسعيدي ونادر داود، يعني قداش من مساعد مدرب، ثلاثة ولا أربعة ولا خمسة، ونبيل معلول، وزيد مدرا شكون ودرا شنو، يعني في كل هذايا كله ما طاش حتى كيما نقولوا حاجة باهية. ما نكذبش عليكم، متفائل ومانيش متفائل. كان باش نقعدوا هكا، ما منين باش يجي تفائل ومنين باش يجي تكوير ومنين باش يجي درا شنو؟ الحل الوحيد ما علينا نشجعوا جمعيتنا، ما عندنا ما نعملوا، ماناش باش نخرب بالتوالي. في صورة ما الإدارة ممكن تجيب entraîneur جديد، وهذه نستبعدها برشا أنا، حتى كي تجيب entraîneur جديد يلقاش الوقت باش يتكتك اموره فيسع فيسع. donc حصل ما في الصدور. عندنا نبيل معلول، ما عليك كان نبيل معلول تكبس روحك. باش تقول لي ماتش اليوم مش مهم، المهم رابطة الابطال، باش نقول لك لا، راك غلط. الماتشوات كل مهمين، رابطة الابطال مهم، ماتشوات البطولة مهمين، وماتشات الكاس مهمين، كل شيء مهم. ما دامك تلعب في الترجي تلعب على الواجهات الكل، واي ماتش احسبه match coupe. Donc لازمنا نكبسوا رواحنا، واحنا كجمهور ما علينا نشجع. والحديث بقية، ما نحبش نحكي برشا، ما نحبش نكون سلبي برشا زاده، خاطر quand même احنا ترجي رياضي تونسي، راهو مانيش شويه. احنا نجموا اليوم نخسروا، غدوه نربحوا، وبعد غدوه نربحوا، واللي بعده نربحوا، نهزوا بطوله. لكن بالنسبة للمنافسين زاد ماهوش باش يقلقونا برشا، منافسين ماهمش في حجم كبير. بالنسبة l'Étoile، صحيح l'Étoile ديما هي اللي تقلق ترجي في ال championnat، لكن ماهيش حاجة كبيره. الجمعيات الاخرين يلعبوا من اجل المقعد الثالث والرابع باش يلعبوا كاس الكاف، لا اكثر لا اقل. وكا وتقعد المنافسة بين ترجي و l'Étoile تقلق شويه، والاخرين entre parenthèses جمعية كبار. بالنسبة لي انا مادام ما يقلقوش وما يهزوش championnat وكل عام يقلقوا الترجي، ما همش جمعية كبار عندي انا، بكل احتراماتي جمعية الكل. Donc الحل الوحيد نشجعوا جمعيتنا، وما عندناش من قلت انا ما نحبش نكون سلبي برشا. Donc صحيح نتغشوا واحنا كجمهور، لكن نعاودوا نرجعوا نشجعوا جمعيتنا، والحديث بقيه. وان شاء الله الترجي تتحسن حسن الاحسن، وان شاء الله جاي خير. عندنا ماتش مهم، رابطة الابطال نهار الجمعه، ان شاء الله نحضروه comme il faut، ان شاء الله نجيبوا ترشح من الغادي، ولازمنا نربحوا وما فما حتى حكاية غير الانتصار، خاطر باش تجينا هنا شبيبة القبائل راهي باش بلغتنا ما احنا باش تعذبك في الكوره، ومش باش تخليك تلعب كوره، ومش تخليك تعمل حتى شيء. Donc لازمنا نحسموا ترشح من الغادي، وان شاء الله زينه. و voilà، الفيديو فيه، والى اللقاء، على خير الناس الكل، ملتقانا فيديوهات اخرين، وترجي مزهريتنا وترجي يا دولة.